السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب تكونون بخير. اليوم حبيت اسوي لكم اكله كلش طيبه وصحيه ومليانه فيتامينات، وتنفع كوجبه فطور وتنفع كوجبه سحور، وهي راح تكون كباب الشوفان. وهذا الفيديو راح يكون بالتعاون مع قناه مطبخ الأكلات العراقية أم علي. واليوم قدمت لكم طريقة عمل مقلوبة الدجاج، طريقة كلش طيبة وشكلها يشهي. زوروا قناتها، عندها الكثير من الوصفات والكثير من الفيديوهات، راح تستفادون من عندها أكيد. أكلاتها كلش حلوة، وزوروا قناتها، هذه هي صورة قناتها على اليوتيوب، راح أترك لكم رابط قناتها صندوق الوصف تلقوا. ننتقل هسه لوصفتنا. السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب تكونون بخير. اليوم حبيت اسوي وياكم اكله تنفع بالسحور تنفع بالفطور، كلش طيبه وسهله وصحيه جدا، اللي هي كباب الشوفان بالخضروات. واعذروني احيانا الكلمه تنقطع بسبب انه اني اصور بالسناب شات بعدين اسحب الفيديوهات وانزلها فيديو كامل باليوتيوب. وهسه راح اشرح لكم كل المكونات اللي عندي واللي راح احتاجها او اللي راح استخدمها. هنا عندي كل مكونات مقطعتها او ثارمتها ثرم ناعم. بالنسبة إلي أنا سويت كمية أكبر حتى الباقي أجمده أو أستخدمه للسحور، واليوم راح أسويه فطور إن شاء الله. استخدمت تشبين، بقدونس، ويفضل يكون كرفس يعني إذا متوفر عندكم، فلفل أخضر، كزبرة، بصل أخضر وبصل العادي. يعني لا تتقيدون بالبصل، مو إلا الأحمر يكون، بصل أبيض بصل الأحمر حسب الرغبة. وعندي كمية من الثوم وإضافته يعني ممكن تقللون ممكن تكثرون ممكن ما تخلون، بس أنا بالنسبة لي راح أقول لكم خلوا لأن ينطي طعم كلش طيب. وهنا عندي حبتين أو اثنين أو طماطات اثنين ثارمتهم ناعم. شوي استخدمت الطماطات تكون طرية حتى استفاد من السائل مالتها أو من المي مالتها، لأن راح أعجن العجينة بمي الطماطة. وراح أحتاج بيضة واحدة وعصير ليمون حامض ونشا والشوفان. أما بالنسبة للبهارات فعندي من كل نوع ربع ملعقة تقريبا، اللي هي هنا عندي نسيت الاسم، كمون كاري كمون، فلفل اسود، كركم، كزبرة وملح. وهسه نبدي بسم الله بالطريقة او بالعجينة او بالكباب. اضيف الخضروات كلها. ضفت الخضروات وهسه راح اضيف عليهم الطماطة. شوفوا هذا اللي اقصده بيها مي، اضيفها وقليل من عصير ليمون الحامض. راح اضيف شي بسيط بس ينطي طعم ترى كلش طيب، جربوها شوي وانا بس. ضفت ملعقة من النشا وهذه ملعقة الثانية. فايدة النشا راح تسألوني بعدين ليش ضفتيه. اول شي خليها مقرمشة كريسبي، وثاني شي خليها ما تمتص عندي زيت هواي تكون صحية اكثر. واضيف عليها البيضة هسه. ضفت البيضة وهسه راح اضيف عليه البهارات والملح. وهسه راح اخلطهم كلهم سوية على هذه الطريقة حتى تطلع عندي كل عصارة الخضروات او كل سوائل الخضروات. ضفت كوب واحد من الشوفان وهذا الكوب الثاني. هسه راح ابدي اعجنهم كلهم سوا. لازم تجربون هذه الوصفة كلش طيبة وصحية، ويعني ما بيها لحم، كلها خضروات مفيدة. يعني هو اساسا بالاكل يقولون لازم تدخلون الخضارات او الخضروات حتى تنطيكم فائدة اكثر. فهذه الوصفة بيها كل الخضارات وبيها كل الخضروات والفوائد اللي نحتاجها. شوفوا على هذا الشكل بدل الشوفان مثل العجينة صار عندي. راح اتركه على جهة حتى يرتاح عندي، وبعدها بعد ربع ساعة او نص ساعة اقدر اقليه. حبيت اقول فد شي، لا تعتمدون على الكوبين نفس مقاديري، لانه احتمال الطماطة اللي راح تستخدموها كبيرة او بيها عصير هواية، او البيض اللي راح تستخدموها يكون حجمها كبير. فمن تشوفوها شوية تحتاج بعد شوفان ضيفوا لها هيك رشة بسيطة او ملعقة يعني واحدة. وبعدها قليت كم قطعة حتى اشوفكم اياها شلون صارت عندي مقرمشة ومستوية، وشكلتهم على شكل اقراص او دوائر. وبالنسبة لتشكيل القطع حسب رغبتكم، انتو شنو حابين تسوون، بزيت غزير وحار لازم يكون على هذا الشكل. وبعدها على هذا الشكل قدمتهم مع سلطة الفتوش. ممكن تقدموها اي نوع من السلطة انتو حابيه، او ممكن تقدموها مع اللبن، ينطي طعم كلش طيب الها. وان شاء الله يا رب تجربوها وتعجبكم. الف عافية مقدما. واذا عجبكم الفيديو لا تنسون تسوون لايك والاشتراك بالقناة. والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله.